هلا بدنا نضل حاطين العقدة شبرين وقاعدين وزعلانين على حالنا؟ شو بدك يعني ساوي يعني؟ قومي ساوي لنا شي دولة قهوة كبيرة وجيبي البرسيس، خلينا نلعب سوا ونتسلى. يا مو أنا مو جعباني، بس إذا أنت بدك رح ساوي لك. إذا مشاني ما بدي، لأنه أنا كمان بدي نام وقوم بكير، بدي زور خالتي أم خالد وروح لعند أم زكي. إيه بيكون أحسن. إلهي يبعد 60 حمى اللي زعلوكي. أنت السبب يا أبو عصام بوحدتي بهالبيت، ولا تفكر إني نسيان لك ياها. والله لآخذ بتاري ولطالع الخمير والفطير منك ومن أولادك، ومثل ما حرمتني من مرتي وأولادي لا أحرمك حدا من أولادك، ولخلي عيشتك سودة مثل ما عيشتني بهالسواد هاد. لهلا ما لبستي؟ ولي على كسرتك شو نايطة؟ ولك يلا عجلي، يلا عم بستناكي برا أنا.